بعد 48 ساعة لولادة قطتي فلافي يلي ولدت بالمستشفى بالفيديو السابق، رجعنا اضطرينا على العيادة لأنه الحرارة عندها طلعت. وأخذناها لإجراء الفحوصات. سألتوني كتير عن العيادة اللي أنا بروح عليها واللي بتعامل معها، هي عيادة النوادر البيطرية بالشارقة بشارع المينا. هذا الفيديو منه دعاية، بس رد على تعليقات الناس اللي عم تسألني عن عيادة يقدروا يتعاملوا معها. فهي العيادة ممتازة. قولوا لهم إنه أنتم عن طريق قناتي، قناة روبا KH5، راح يعطوكم إن شاء الله معاملة خاصة وخصم خاص وسعر حلو. هلا بنتوجه للفيديو اللي كله معلومات مهمة. أتمنى إنه ما تفوتكم. ما تنسوا اللايك والإكس. آخر فحص الحرارة كان 39.5. بسم الله الرحمن الرحيم. معلش يا ماما، يلا طولي بالك. عيادة النوادر موجودة بالشارقة بشارع المينا، وحابة أنا أحط رقم إن شاء الله العيادة بالكومنت مثبت للي حابب يجي لعندهم. ما بيقصروا إن شاء الله، وعندهم كل الأشياء اللازمة للفحوصات حتى نعملوها لقطتكم. عالية صح دكتور؟ عالية. طلعت حالة 39.6. يلا لنشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. كان امبارح صدرها محجر اكثر. انا حاسس ان هي سخنه قوي. قوي زي النار. قلت لك انا حسيتها بسخن بيطلع منها. بديها بين كيلر. شو ده؟ شو هذا؟ بديها حاجه انتي انفلاماتوري ما بيأثرش على اللبن، يعني كميه حلو. اللبن مش هتقل، لان في بعض مضادات الالتهاب بتقلل كميه اللبن وهو مش بتبقى مناسبه في للمرضعات. هنديها حاجه ما تأثرش على كميه اللبن، يبقى اللبن نفسه يقلل الالتهاب، يقلل الالم، حتى لما الصغار يجي يرضعوا هي ما تتألمش. دي حاجه. ثاني حاجه نديها انتي بايوتيك عشان لو في اني بكتيريال انفكشن، وهي اكيد في بكتيريال انفكشن بما انه درجه الحراره رفعت، يبقى الاميون سيستم جاهز ان في بكتيريا موجوده وبيكافح البكتيريا. فهنمشي انتي انفلاماتوري وانتي بايوتيك. انتي انفلاماتوري فور 4 دايز، انتي بايوتيك فور 7 دايز. ان شاء الله تتحسن تبقى زي الفل. والاولاد يا اما تخفف عنها شويه وترضعهم صناعي. عندي امهات مرضعات بس يعني هم يرضعوا منها، بس مش باستمرار، ومش ما تزوديش اللود عليها. عايزك تخففي. ممكن اخلي عندها هلا 2 و3 اوزعهم على 3 امهات عندي علشان الضغط على صدرها يخف، عشان ما تحس كمان بالوحده وتستوحش وتزعل. بالظبط. وبعدين برجع لها اياهم بس تتحسن. بما ان ديت اظن دي اول ولاده ومبكره كمان. حملت مبكر. هي الشهر الجاي بتكمل سنه دكتور. حكينا يعني هي تاكيد مره ثانيه من الدكتور. تفضل انصح المتابعين انه تزويج القطه مبكر ليش خطر عليها. هي حاله من الحالات بالظبط، لان اصلا في حاجه اسمها، عايز اوضح للناس ان في حاجه اسمها السكشوال ماتيوريتي والبيوبرتي، يعني في النضوج الجنسي او في البلوغ الجنسي وفي النضوج الجنسي. في بلوغ ونضوج. القطط بتبلغ عادي عند عمر، في قطط من 6 شهور 7 شهور 8 شهور ده بلغت، بس مش معنى ان هي بلغت معنى ان هي ناضجه جنسيا. عايزين نفرق بين البلوغ والنضوج. النضوج بعد السنه، يعني نضوج جنسي يعني هي تقدر تتزاوج وتقدر تنجب وتقدر تخلف وتقدر تعتني باولادها. مش معنى ان هي بلغت معنى ان هي كده ناضجه جنسيا، لا. النضوج نستنى يا جماعه بعد السنه لحد ما تبقى ناضجه جنسيا وتقدر تتجوز وتقدر تخلف وتقدر تعتني بصغارها. نفرق بين البلوغ والنضوج. نقطه بس مهمه يا ريت نفهمها للناس كمان. ظن الناس واعتقادهم ان القطه اذا بلغت لابد من تزويجها والا حيصير عندها التهاب بالرحم وتموت. لا ممكن نوضح هاي النقطه لان انا بحكي فيها كثير وما حدا مصدقني. لا خالص. هم الناس بس متلخبطه، بتقول لك خلاص بما انها طلبت اعراض التزاوج لازم نجوزها عشان ما يحصلهاش اورام سرطانيه. لا مش بالشرط، مش بالضروره، لا. والابره بتاعت منع الجواز ايه رايك بيها؟ ممنوع. دي على اللونج تيرم بتسبب سرطانات. نتحمل صوتها شوي الحاله اللي بتجيها ونحبسها عن ذكر اذا موجود بالبيت احسن ما نعطيها ابره تضر فيها وتعمل لها سرطانات. طبعا اي لعب في الهرمونات وندوا ابر هرمونات ده بيعمل خلل هرموني بينتج عنه سرطانات. بلاش يا جماعه ناخد اي قرار، ناخد قرار الجواز، ناخد قرار العمليه، بس بلاش قرار الحقنه بتاعت منع التزاوج. نعم. هي مضره للحيوان. يعني اما تعقيم او زواج بعد عمر السنه بلا الابر عشان ما تاذيها وتعمل لها امراض. بالظبط. تمام.